حبايبي، شلونكم؟ اخباركم؟ اليوم جيتكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو مالتنا منوع ويم اهلي رايحة. اني رحت، ابو سيف راح للدوام التحق، واني جيت لاهلي نفس اليوم اللي راح بيه، لانه حمود عندي من يروح ابوه خطيه كلش يضوج عليه، وحتى يظل يبكي ويتنحس عليه. فأني ايش قلت؟ اتفقت وياه، قلت له راح اروح لاهلي لان شوية اقضي لي يوم لحد ما ينسى حمودي ويلعب وهاي يتونس وارجع. صدق رحت، واول ما دخلت لقيتهم مسوين هاي الكيكة الطيبة والهشة، وش قد طعمها طيب بالفانيلا. اول مرة اكل يعني الكيك بالفانيلا، بس طلع طعمه بنات كلش طيب وبنفس الوقت هشة. وقسمت لهم اياه، كانوا استوها يعني حارة، ودخلت عليهم فقسمتها، وظلوا الجهال يتخامشون منا ومنا. وهاي بعدين طلعنا رأسا، طلعنا لأنه وصلت لهم بالليل، أني يعني اجيتهم بالليل، كملت شغلي بالبيت وهاي وخلصت اعتيازاتي كلها، واجيت ليم اهلي، وصلت لهم بالليل، وكانوا طلع عندهم يعني طلعوا يردون يشترون شغلات وهاي، فطلعنا سوا، وكانت اختي يعني يمهم ورادت تشتري كم شغلة جهالها وللمدرسة، لأن تعرفون اجى الشتا وهاي. فطلعنا جينا لهذا المول، ما اسولف لكم يعني ملابس بيه حلوة وموديلهن حلو هاي، بس ما شفنا اللي نريده. وهاي هنا ذن الترواكات صوف بنات يجنن، بيش اسعارهن؟ ب6.5 الوحدة، وبيهن كلو. يعني احب هيجي ترواكات، ما احب القماصل الثقيلة وفرو ثقيلة وهاي، احب هيجي الحمودي البس هي، يعني لابسة بلوز والبسه هاي، بس مع الاسف ما لقيت على قياسه. وهذين تراكات مال الاطفال كلش حلوات، الواحد ب30 يمكن شي 28. هم هذا المول رحنا له هيج اسعارهم يعني التراكات وهاي. بس ذين الترواكات كانوا مسوين عليهن تخفيض، واختي رادت تشتري لبيتها بلوز للمدرسة، فشافت ذين بلوزات وهاي، ما يعني مو مال المدرسة، مال هيجي بنات سافرات، مال يعني مال طلعة، مو مال مدرسة، يعني مال جامعات احتمال. وهذني منزلين بنات موديلات كلش حلوة، كلش حلوة يعني، ومال محجبات هم منزلين. شوفوا هذني حبيت، يعني آخر واحد شفته كلش حبيته وحلو ولونه هادئ هم، بس أنا ما ألبس الصوف هذا، يجنن بنات بالحقيقة يجنن، وباللبس أكيد بعد أحلى. وهذني الكولانات شو يسموهن انتو، ذني مال الأطفال يلبسوهن يعني ستريج كولون، هذني الواحد ب5 عندهم بس أجنبيات. وهاي موتتني زهوري، موتتني موتتني، وين ما أروح هيك تسوي لي سوالف وحركات تموتني من الضحك، واشتغلت لي مذيعة. هاي هنا بناتي جينا المول ثاني، ما اشترينا من عنده ذاك الشي، ما شفنا يعني اللي نريده وهاي، فاجينا هنا المول ثاني فافترينا بيه واشترينا يعني كم شغلة من عنده. أكثر شي هنا مال أطفال، هذاك المول أكثر شي مال نسائيات مال مدرسة، قليل بيه مال أطفال شغلات. فاجينا هنا على هذول التراكات حلوات بهاريات، واسعارهم كلش رخيصة ب7 الواحد، خامتهم حلوة، يعني هو صح ألوانه غامقة بس خامتهم كلش حلوة يعني ناعمة. وأنا عجبني هذا الوردي، عجبني اللي بصفه الأصفر، كلش عجبني هذني. شوفوا بجامته كلش حلوة، وهاي هو يعني حلو مرتب. وهاي المذيعة تمشي وياي على التراوين وتحكي، وها يعني عايشة الدور كلش. بنات شوفوا ذني الفساتين كلش حلوات، وهيجي شكلهن غريب، مال مال قبل مال تسعينات، الواحد ب5 كان، ما لقينا على قد البنات. وهذني ما أعرف ما عجبوهن، العفو عجبوهم. يسوي حركات. وهذني تراكات، هذني تراكات ولادية بس عمر 10 سنوات، ما أعرف ما حبيت خامتهم، حسيت شلون المطري. بنات شايفين شي اكو تراك يصير مثل المطري، القماش مالته مو كلش يعني مريح. ورجعنا على هذين التراكات بس ما أخذنا من عندهن، لأن الواحد ب8 ما أخذنا منهن. منزلين بضاعة كلش هواي كلش هواي، وموديلات أشكال وألوان، يعني اللي يطلع يحتار بيهن، يحتار شنو ياخذ وشنو يشتري. ما أعرف، احنا طلعنا احتارينا نشتري إلنا، نشتري للجهال، نشتري للصغير، نشتري، ماكو احتارينا للبيت للطلعة. هذول التراكات الواحد على 18 يمكن قالت، يمكن والله. هذني هم كلش حلوات بس صوف مع الأسف. هذا بلوزة بالرقبة أخذنا من عندهن، أخذنا الأطفال من عندهن. وهذا ثاني يوم قالت أمي بعد كافي خلينا نخبز، كافي نشتري صمون وهاي. صدق خبزنا، قلت لها يمه خلي أعجن إلك أني، بنات أني ما أعرف أخبز، وبس عجين يعني أعرف أعجين، أعرف أشنق، بس أمي ما تقبل، يعني من تريد يعني مو أعجن لها كون هي تشنق وكون هي تخبزه. احنا نسميها تشنق، هاي تسوي كرات الخبز، العفو العجين، وبعدين تخبزه. هنا ما أسولف لكم، صدق جبت العيد مثل ما يقولون. ظلت ألعب لعب بالطحين، بس أنا يعني والله نيتي مو ألعب بنيتي، يعني أعجن. وأمي صافنة علي، وبعدين بالأخير تعالوا شوفوا إيش صار. هاي ظلت هنا ألمها، ما أعرف بنات، كل ما ألمها أريد ألمها تتخربط، أريد ألمها وتتخربط، يعني ظليت كلش هواي أعجن بيها، وصارت يعني خوش عجينة طرية. هاي هنا قلت لأختي صوريني، لعبت لعب، لو تدرون إيش قصقصت بالتصوير وإيش سويت بالتصوير، يا الله طلعت هذا اللي أقدر أطلعه من عنده. وهاي هنا ظليت مستمرة عجين، ما أعرف إيش أريد أغسل المعجنة مالتي، أضيف مي، بعدين بالأخير طلع طحين جوا العجين. الدور قمت شو أسوي؟ أجيب مي، هاي هنا قاصتها طبعا مالت الطحين، أجيب مي وأذبن جوا، أريد ينقع الطحين. هنا طبعا خذت شوط استراحة، تعبت، وبعدين رجعت كملت العجين. وما أسولف لكم، أمي قاعدة ومقابلتني، قلت لها هاي أمي شلون عجن؟ قالت إي زين عاشت إيدك. وكل ما أريد ألمها بعدين قولوا، قامت أمي ما أعرف إيش سوت، قلبتها قوة وصفطتها وهاي، وقلت لها يلا، وغطيتها وقلت لها يلا يما كمل العجين، قالت عاشت إيدك. بعد هو من يختمر راح أكيد يتخربط ويصعد وهاي، ما يبين عادي. شوفوا هنا حاولت أقلبها ما انقلبت، ما تنقلب ما أعرف شلون، بس أمي من تعجنها ماكو رأسا تقلبها وهي عدلة، تصير يعني عدلة وصافية. شوفوا هنا ايش أسوي لها بعد الحركات، والله أبد ما انقلبت عندي، ما أعرف ليش. هاي هنا النتيجة النهائية، شوفوا شلون صارت. هاي أسوي لكم شلون عجينة، بس ما أسولف لكم إيديا ورمن صارن حمر من العجين. وهاي بعدين ورا ما اختمروا وخبزناه، أكيد مو أني، بس أني شنو هنا أني تشويت مرة واحدة، فتحت الغطا الأم وشلعت لها كم خبزة، انشويت والله، وشوية ايش كبرها انشويت، والخبز يخبل ما أسولف لكم. بعدين خليتهم أمي ومرت أخوي خليتهم يخبزون، وش اسمه أنا رحت سويت لهم العشاء، هذا العشاء اللذيذ سويت لهم إياه على السريع. وبعدين هم بالليل رحت لبيتنا، هم يعني تعللنا، وهاي مو رأسا ورا العشاء، بالليل هيجي بالعشرة بالدعيش، قلت لهم ودوني، رحت. وهاي هم صورت لكم الطريق وجمال الطريق، أحب يعني أني أصور بالطريق ما أعرف ليش. وكان يومين كلش حلوات، يومين رحت بالليل وبتت يوم ثاني ورجعت بالليل، يعني يسمن يمكن يومين ونص هيجي، يومين اي. فالمهم والله تونسنا واشترينا شغلاتنا وهاي، أنا كل شي ما اشتريت لأن ما معتازة شي كنت، وهن يعني اشترن شغلات للبنات اشتروا لهن. ورجعنا هنا أخوي وصلني بالليل، وكان أبو سيف يعني مو بالدوام، العفو بالدوام مو بالبيت. حمودي متحمس خطية يسوي ماما راح نروح لبابا وهاي، يعني هو بحكي أكيد ما يحكي، ما يقول راح نروح، بعده ما يحكي. وأنا أباوع عليه أقول هسه والله شحاكي هذا ما يفتهم، يعني أقول له بالدوام ما يعرف، يظل يبكي، فأقول له إيه راح نروح، بعدين من نوصل ينصدم. وهاي هنا من رجعت أكيد يعني ما أرجع وإيدي فارغة، نزلت يم مول يمنا اشتريت حفاضات كنت معتازة لحمودي، وهذني نوعيتهم كلش حلوة بنات. وشيبس ليز لازم يخلي نفسه ويشتري. واشتريت هاي الصدرية مال غسل مواعين، لأنه الخلاط مالتنا عالي وتتبلل ملابسي كل ما أغسل مواعين أعاني يعني، وهسه الجو جانا بارد وهاي، فاشتريت هاي، قلت هاي حلوة وخفيفة، خذتها ب1000 هاي بنات، وحلوة يعني بيها جيبة، خلي بيه خاولية، خلي بيه الجداحة مال الطبخ. واشتريت هذا التايت، هذا النوعية مالته كلش حلو، أكيد يعني غني عن التعريف. هذا 7000 يمكن 4 كيلوات بيه. وهاي هنا دخلنا أكيد من اشتريناه دخلنا سحبة مال السيارة، بلكي نحصل السيارة احنا بالسحبة. وبنات هذا ريحته كلش طيبة. هاي هنا يمكن ثالث يوم سوينا سمك، سوينا يعني احنا سوينا تمن وشعرية خليته وقليته ما شويته، لأن كانت السمكة صغيرة يمكن كيلو، صارت هيجي 4 قطع صغار، بس أنا قسمتها بالنص يعني صارت قطعتين كبار. هاي هنا سويت لي الشعرية، ما يحبون لا بصل لا شي، بس خليت بيه شعرية. لا يحبون بوتيته لا هذا كشميش، بس شعرية وتمن. وكمل غدانا وساهمكم العافية حبايبي. شوية تفاعل نازل هالأيام، تفاعلوا، سووا لايكات، سووا مشاركات، ليش هيك حتى واهس ما إلي أسوي فيديوهات، ما تشوفون هالأيام غاطة عنكم. باي باي حبايبي، مع ألف سلامة.